أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنجاوب على سؤال: ما هي طريقة وضع تحاميل تثبيت الحمل؟ ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. والسؤال هو: عمري 29 سنة ويجب أن أستخدم تحاميل لتثبيت الحمل بناء على طلب الطبيب، لأنني عانيت من الإجهاض لأكثر من مرة في السابق، ولكنني لا أعرف ما هي طريقة استخدام هذه التحاميل، لأن زوجي هو من اشتراها لي من الصيدلية ونسى أن يسأل الصيدلاني عن كيفية استخدامها. لذلك أريد أن أعرف ما هي طريقة وضع تحاميل تثبيت الحمل. والإجابة هي: تعتمد آلية استخدامها على نوعها، فمنها ما يمكن استخدامه مهبليا أو شرجيا، ومنها ما يوضع فقط عن طريق المهبل، ويمكنك الاستدلال على ذلك بقراءة النشرة الدوائية المرفقة بها. وتتمثل آلية وضع تحاميل تثبيت الحمل في المهبل بما يأتي: أولا، اغسلي يدك جيدا باستخدام الماء الدافئ والصابون، ومن ثم جففيها بمنشفة نظيفة. ثانيا، انزعي غطاء التحميلة واحرصي على عدم إبقائها في يدك أكثر من 10 ثواني، لأنها قد تذوب مع حرارة اليد. ثالثا، كفي واسني إحدى ركبتيك إلى صدرك، أو استلقي على ظهرك واسني كلتا ركبتيك باتجاه صدرك مع ترك مسافة جيدة بينهما. رابعا، ضع التحميلة في المهبل بلطف ومن ثم اضغطي عليها بهدوء. خامسا، استلقي على ظهرك لبضع دقائق مع ضم ركبتيك لبعضهما للتأكد من امتصاص الجسم للتحميلة. سادسا، اغسلي يدك جيدا بعد الانتهاء. أما طريقة استخدامها عبر الشرج فيكون على النحو التالي: أولا، عليك بالذهاب أولا إلى دورة المياه لمحاولة إفراغ القولون عبر الإخراج. ثانيا، اغسلي يدك جيدا بالماء الدافئ والصابون ثم جففيها بفوطة نظيفة. ثالثا، انزعي غطاء التحميلة. رابعا، يمكنك غطس رأس التحميلة بالماء قليلا لتسهيل دخولها إلى الشرج. خامسا، يمكنك الوقوف مع وضع إحدى قدميك على الكرسي أو الاستلقاء على أحد جانبيك ومد إحدى القدمين بصورة مستقيمة وطي الأخرى باتجاه معدتك. سادسا، عليك بمحاولة فتحة الشرج برفق. سابعا، ادفعي التحميلة من الطرف المدبب إلى داخل فتحة الشرج ثم اغلقي قدميك واجلسي أو استلقي لبضع دقائق للسماح للدواء بالذوبان. ثامنا، اغسلي يدك جيدا بعد الانتهاء. وإليك بعض النصائح المتعلقة بالتحاميل واستخدامها. أولا، يفضل وضع التحميلة قبل النوم للتقليل من كمية الدواء الضائع وللتخفيف من الأعراض الجانبية المرافقة للتحاميل. ثانيا، ارتداء فوط صحية بعد وضع التحميلة، حيث قد تتسرب كمية قليلة من الدواء خارج المهبل. ثالثا، عدم استخدام هذه التحاميل عبر الفم، فهي مخصصة للاستخدام المهبلي أو الشرجي. رابعا، عليك بتجنب الإخراج لمدة ساعة تقريبا بعد إدخال التحميلة. وإليك بعض الآثار الجانبية المتوقعة عند استخدام تحاميل تثبيت الحمل، والتي تعتبر آثار غير مقلقة، ومنها ما يأتي: أولا، آلام البطن والنفخة. ثانيا، الغثيان. ثالثا، آلام الثدي. رابعا، الصداع والدوخة. خامسا، الاضطرابات المزاجية. وأخيرا، الشعور بعدم الراحة بالمهبل. أما إذا ظهرت هذه الآثار الجانبية التالية فعليك مراجعة الطبيب المختص على الفور، ومنها ما يأتي: أولا، النزيف المهبلي. ثانيا، تغيرات مزاجية حادة مثل الإصابة بالاكتئاب. ثالثا، تورم الكاحلين أو القدمين. رابعا، اصفرار الجلد أو العينين. خامسا، ظهور تكتلات بالثدي. وأخيرا، حساسية مفرطة تظهر على شكل صعوبة في التنفس والحكة والطفح الجلدي وتورم اللسان والحلق والدوخة الشديدة. وفي حالات نادرة جدا قد تسبب تحاميل تثبيت الحمل أعراض أكثر خطورة وقد تهدد الحياة، مثل الإصابة بجلطة دموية بالقلب أو الدماغ أو الساق أو الرئتين. لذا يجب مراجعة الطبيب فور ظهور أي من الأعراض التالية: أولا، ألم بالصدر أو الفك أو الذراع الأيسر. ثانيا، ضعف بأحد جانبي الجسم. ثالثا، صعوبة التحدث أو المشي. رابعا، اضطراب مفاجئ بالرؤية. خامسا، صداع حاد ومفاجئ. سادسا، الإغماء. سابعا، صعوبة التنفس أو خروج دم مع السعال. وأخيرا، احمرار أو تورم بإحدى الساقين أو الذراعين. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالحلقة وترك رأيكم في التعليقات.